دعونا نشاهد النفايات في البصرة فلنشاهد. هاي التحسينية، شارع الدفاع المدني. هاي النفايات راح تسد الشارع. وين التخصيصات المالية؟ وين البلدية، الإدارة العامة؟ تشوف المتابعة. وهاي مدرسة، هاي هم مدرسة، قبال مدرسة. هاي أطفال راح يسد، شلون يعبرون؟ مشتكى لله.